تخيل الزمالك يقوم متسحب من مباراته مع بيراميدز ويهديه بالثلاث نقاط عشان ياخد بيهم الدوري. بص، انا ما استبعدش حاجه زي دي ابدا على نادي الزمالك. اي حاجه ليها علاقه باللعب الغير نظيف، نادي الزمالك لازم يبقى له دخل فيها. اي حاجه ليها علاقه بالفساد الكروي، نادي الزمالك لازم يبقى له دخل فيها. فانا مش مستبعد خالص ان نادي الزمالك ممكن ينسحب من مباراته قدام بيراميدز عشان يديله الثلاث نقاط، علشان بيراميدز ياخد الدوري. بس الزمالك وهو بيعمل كده وبينسحب قدام بيراميدز هيبقى اثبت حاجه مهمه جدا، وهي ان كرهه للاهلي اكتر من حبه لفريقه. ليه بقى؟ لان لما الزمالك ينسحب قدام بيراميدز ده معناه تاكيد ان نادي الزمالك مش هيطلع مركز تاني ومش هيشارك في دوري ابطال افريقيا، وهيطلع تالت ويشارك في الكونفدراليه لتالت سنة على التوالي. وكل ده عشان يخلي بيراميدز هو اللي ياخد الدوري. عشان لما اقول لك ان الزمالك والزملكاوية بيكرهوا الاهلي اكتر ما بيحبوا فريقهم، تبقوا تصدقوني.